بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. راح نتحدث اليوم الحلقة الثانية عن البرنامج الغذائي ومشاكل السمنة والمخاطر الصحية للسمنة. مثل ما قلنا في الحلقة السابقة أن أمراض السكر، أمراض القلب، ارتفاع في ضغط الدم، ارتفاع في كوليسترول الدم، ارتفاع في الكوليسترول السيء، انخفاض في الكوليسترول الجيد، أمراض الحويصلة المرارية، اضطرابات النوم مثلا، ضعف المفاصل، كل هالأمور لها سابقة وتأثر في صحة الإنسان. البدانة طبعا مثل ما نشوف أن ثلث الشعب الأمريكي يعانون من زيادة في الوزن أو السمنة. ومثل ما قلت آخر مرة، إذا نستمر في هالموضوع بعد 10 15 20 سنة ما يبقى أحد فينا إلا هو بدين أو سمين. ومعالجة الأمراض المتعلقة بالسمنة عن البدانة تكلف في أمريكا، في الولايات المتحدة الأمريكية، تقريبا 45 أو 46 بليون دولار. تصور هذا السمنة، غير التكاليف غير المباشرة بالنسبة للسمنة. فعن فقد العمل مثلا تقريبا إذا ما ناسي 22 بليون دولار، ما بين 5 إلى 10% من إجمالي الصحة، ميزانية الصحة في البلدان الغربية. فإذا مشكلة السمنة مشكلة عويصة ومشكلة متفاقمة جدا. الحين أذكركم في الموضوع أن النشويات هي الكربوهيدرات أو السكريات. أنا أعتبر النشويات مثل ما قلت لكم عبارة عن السكر، لا أكثر ولا أقل، لأن تتحول الكربوهيدرات إلى سكريات. غالبا ما يقوم الجسم بتخزين الفائض منها على هيئة الدهون داخل الجسم. وكما أشارت إليها الأبحاث الحديثة بأن الكربوهيدرات البسيطة لها أثر مشابه للدهون. يعني لا حد يفكر أنه والله أخذ لي سكر، لا نفس أثر السكر مشابهة للدهون 100%، يعني ما في روح تعال. وبعدين استهلاك كمية كبيرة من النشويات البسيطة ممكن أن تعمل الجسم يزيد من زيادة في أنسولين الدم، والذي قد يؤدي بدوره إلى شنو؟ إلى انخفاض سكر الدم، مما يزيد عن انفتاح الشهية. فإذا النشويات أساس البلاء وأساس المشكلة اللي احنا نعاني منها. فبالتالي أهم شيء أن نبتعد عن النشويات. أعيد الكلام، أقول النشويات تتحول إلى سكريات لها أثر مشابه للدهون، هذا ما في روح تعال، تخزن الزيادة على هيئة دهون داخل الجسم. الكربوهيدرات البسيطة يجعل الجسم ينتج مزيد من الأنسولين، وبعدين يؤدي إلى انخفاض سكر الدم، مما يخلي واحد يشتهي ياكل أو يشحذ الشهية إلى آخر الكلام. زين، في هالحالة يتكون عندنا تزامن مقاومة الأنسولين. اللي قلت مقاومة الأنسولين شو يصير معنا؟ يساعد السمنة هو السبب البلوى، وأيضا يساعد على ارتفاع في السمنة، ارتفاع في ضغط الدم، أيضا ارتفاع في اضطراب التطور الدهني، اضطراب في تصلب الشرايين، فرض افراز الانسولين، كلها لها علاقة في مقاومة الانسولين. نيجي الحين عشان اسهل الموضوع اتكلم، اقول ان مثلا قبل ان نبدأ في اي برنامج يستحسن نسوي شوية اجراءات التحاليل التالية. شو نسوي؟ نسبة الهيموغلوبين لازم نعرف، قوة الدم، كريات الدم البيضاء اللي هو وايت بلاد كاونت او كورباسز او سيلز، كريات الدم الحمراء RBC مثلا، معرفة ما اذا كان الفرد لديه فقر الدم او ما عنده مشكلة الدم، معرفة اسباب فقر الدم، يمكن سبب نقص في الحديد، نقص في الفيتامينات، مشاكل صحية وراثية الى اخره. تحاليل لمعرفة وظائف الكبد مهم جدا، تحاليل لمعرفة وظائف الكلية مهم جدا،
تحاليل لمعرفة أنواع الدهون اللي هو الكوليسترول، الدهون الثلاثية ترايجليسيرايدز، الكوليسترول الجيد اللي يسمونه HDL High Density Lipoprotein، الكوليسترول السيء اللي هو LDL Low Density Lipoprotein. معرفة نسبة السكر في الدم مهم جدا، قياس الضغط والوزن والطول، فمهم جدا معرفة هالأشياء كلها، بالإضافة إلى ناخذ الوزن، ناخذ الطول، وقياس الأرداف إذا ممكن، قياس البطن، كلها أمور جيدة. أنا ودي أتكلم في هالموضوع ما دام احنا هذا عشان نعرف شنو منسب كتلة الجسم. منسب كتلة الجسم مهم جدا. إذا عرفنا منسب كتلة الجسم نعرف أن الشخص هذا طبيعي بالوزن، زيادة بالوزن عنده، السمنة، بداية السمنة، سمنة مفرطة إلى آخره. فإذا شو نسوي؟ في معادلة لازم نعرفها، هذا معادلة سهلة جدا. طول الشخص لازم نعرفه. طول الشخص مثلا 1.60 سنتي أو 1.70 سنتي أو 1.80 سنتي حسب طول الفرد. زين، إذا عرفنا الطول يكون الأمر سهل، فناخذ الطول نضربه في بعض في نفسه. مثلا إذا عندي الطول 1.60 أو 1.70 نضرب 1.70 في 1.70، شنو الناتج؟ يطلع الناتج مثلا 2.7 2.8 حسب ما عرفت الناتج. فإذا الخطوة الأولى أني أنا أضرب طول الشخص في مربع الطول في نفس شو اسمه الطول، يعني مربع الطول. لما نطلع النتيجة ناخذ الوزن، وزن الشخص، ونقسمه على نتيجة المربع الطول. مثل ما قلت لي إذا قلنا الطول 1.70 سنتي ضربنا في 71 سنتي، النتيجة طلعت لنا 2 أو 3 2.5 إلى آخره. فناخذ الوزن، فرضنا الوزن 80، نقسمه على 42، نقسمه على ناتج مربع الطول. هني يعطينا منسب كتلة الجسم، يسمونه بادي ماس اندكس، منسب كتلة الجسم. الآن إذا الرقم بين 20، نتيجة إذا بين 20 ل 24 يسمونه وزن طبيعي. إذا النتيجة بين 25 ل 29 يسمونه زائد الوزن. إذا النسبة بين 30 وإلى 39 يسمونه بدانة. إذا النسبة بين 40 و 49 يسمونه السمين أو بدين جدا. وإذا فوق 50 يطلع لنا كيلومتر مربع مثلا يسمونه سمنة درجة ثانية. فإذا منسب كتلة الجسم مهم جدا لمعرفة احنا وين واقفين بالبدانة، في السمنة، سمنة ثانية، درجة ثانية، سمنة المفرطة إلى آخره. فإذا مهم جدا معرفة منسب كتلة الجسم. زين، الحين سوينا تحاليل. عشان أعطيكم نبذة عن التحاليل، الفكرة أن بيكم تعرفون شنو كل تحليل شو يعني لك. مثلا لما يقول والله اليوريا BUN يسمونه بلاد يوريا نيتروجين، عبارة عن شنو هذا؟ عبارة عن عملية الهدم والبناء بالنسبة للدم والعضلة، البروتينات والعضلة والبروتينات كلها عبارة عن عملية الهدم. عملية الهدم بالنسبة للدم والعضلة والبروتينات. فشنو إذا ارتفع في BUN أو اليوريا اللي نشوفه أحيانا، عبارة عن السوائل، أوكي، عبارة عن سببها نقص السوائل، عبارة الصيام مثلا، ارتفاع في درجة حرارة الجسم، هذا الهم أيضا يساعد على ارتفاع في بلاد يوريا أو اليوريا مثلا. زيادة في تناول البروتينات أيضا يؤدي إلى ارتفاع اليوريا أو اليوريا صح BUN مثلا. أمراض الكلى مثلا نشوف ارتفاع في الأعراض الجانبية لاستعمال بعض الأدوية، فبالتالي أيضا يرتفع عندنا نسبة اليوريا. فأشكركم مرة ثانية. إن شاء الله في الحلقة القادمة راح أتكلم إن شاء الله في مواضيع لها علاقة في السمنة. لكم الشكر الجزيل، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.